ده اسمه مارشال. مارشال كل فكرته عن الروشنه في عصرنا الحالي هي انه مرضيش يسمي الشخصيه بلاك راديانت زي كل الشخصيات، زي مثلا بلاك ادم، بلاك بولت، بلاك اي حاجه. لا، احنا في 2022 والروشنه من وجهه نظر مارشال هي اننا نسميه راديان بلاك. ايوه يا عم مجيد، في ايه يا عم؟ انا هبدا تصوير في الفيديو دلوقتي وانت لسه مخلصش اول فيديو لحد دلوقتي. ايه، هننزل فيديوهين مع بعض على العيد الصغير ولا ايه؟ مش اسلوب ده يا عم عبد المجيد. طب ماشي، ما نشوف اخرتها. انا هخلص وابعت لك الفيديو التاني على طول، على الاقل تخلص حاجه بقى قبل ما السنه تخلص. اهلا، عاملين ايه؟ اتمنى انكم بخير. النهارده هنكمل قصتنا مع نيسن. ابو نيسن مستر بيرنت صحي من النوم بدري كالعاده، لكن المره دي بيتفاجئ ان ابنه صاحي قبله وهو اللي بيحضر له الفطار. المره دي نيسن قال: النهارده يوم الكتابه، انا بحب ابدا يوم الكتابه بتاعي بدري، بيخليني احس وكأن يومي اطول من اليوم العادي. ابوه قال: كويس، اتمنى لك يوم سعيد. نيسن هو كاتب مبتدئ بيشتغل على روايه ما خلصش منها اي حاجه لحد دلوقتي، لكن بيبدا. الروايه اسمها بيك تايم. الروايه بتتكلم عن شخصيه اسمها اليزابيث. وصح، الجزء ده من القصه انا هتكلم فيه بوشي كده لانها مكتوبه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ومفيش صور عارضه والله، مش مشكلتي انا، عشان الناس اللي مش بتحبني اطلع بوشي يعني اطلع بره ياض. اليزابيث كرهت اليوم ده. هي وصلت في الميعاد مظبوط علشان الشغل، برغم ان إليوت اتاخرهم في الطريق لما فوت اليوتيرن واضطروا يمشوا بالعربيه مسافه ابعد كتير، لكن هم كانوا محظوظين وفي النهايه قدروا يوصلوا. الساعه 9:05 صباحا إليوت واليزابيث خرجوا من فرع البنك اللي في شرق مدينه مونتروس وهم لابسين لبس رسمي، لبس الشغل يعني، ومعاهم شنط فيها اكتر من 100,000 جنيه كاش. الساعه 9:06 إليوت كان بيحط الشنطه التانيه في شنطه العربيه الكاماري اللي لونها رمادي اللي هيركبوها، وفي لحظه في طلقه نار اتضربت. إليوت وقع على الارض وروحه بدأت تطلع في لحظات. دلوقتي على بعد ساعات من المدينة، اليزابيث قدرت بصعوبة تثبت العربية قبل ما تقع بيها من على الجسر، بعد ما قدرت تهرب من الشرطة لوحدها. وعلى الكرسي اللي جنبها في شنطة كبيرة مليانة فلوس. اليزابيث ما قدرتش تمنع نفسها من التفكير في كل الجنون اللي حصل ده. هي كانت بتشتغل في البنوك زمان قبل ما تبدأ تسرقه. أكتر نوع من الفلوس اللي كانت بتحب تسرقه هي الفلوس اللي كانت داخلة في حاجات غير شرعية، عملات أجنبية، غسيل أموال، كل الحاجات اللي من تحت لتحت دي. الله يلعن البنوك دي، هم عارفين إن الفلوس دي وراها خيوط كتير. إيه المشكلة لما أكون أنا اللي أسحب الخيوط دي يعني؟ دي كانت الطريقة اللي إليزابيث قابلت بيها إليوت لأول مرة في عملية زي كده، أو بمعنى أصح قبل العملية. اتنين غرباء قابلوا بعض في حفلة وحشة جدا كانت عاملاها واحدة صاحبة إليزابيث. هي قابلت إليوت وحصل بينهم نقاش عن طمع المؤسسات الرأسمالية اللي بتجبرهم يعيشوا بطرق معينة وكأنهم مخدرين تحت تأثير حشيش وكلام اقتصادي كبير كده. المرة التانية اللي قابلوا بعض فيها إليزابيث كانت بتبيع لإليوت معلومات عن بنك من البنوك اللي سرقوها. دي كانت أول مرة تسرق بنك بعد 5 سنين. هما بقوا مع بعض دايما في كل خطوة، هما اتحركوا مع بعض علشان يغيروا حياتهم. هما كانوا عايزين يعيشوا حياة أفضل، حياة زي حياة الأغنياء، لكن ما كانش معاهم فلوس لده، وعلشان كده هم اخدوا طريق مختصر. واجهوا صعوبات كتير طبعا، حساباتهم في البنك كانت متصفرة وكان في تهديدات دايما وعنف احيانا، لكن برضه هم اللي اختاروا طريقهم ده مع بعض. ده اللي هو كان بيقوله دايما. تبا اللي حصل النهارده كانت محاولة لبداية جديدة مرة تانية زي المرة اللي قبلها والمرة اللي قبلها. إليزابيث بصت مرة تانية على الكرسي الفاضي اللي جنبها. هي حست إحساس غريب، حشرجة غريبة في زورها، هي هتتخنق. ده فكرها باللي حصل من شويه في البنك، الدم اللي كان نازل من كل مكان حوالين إليوت وكأنه الميه اللي اتسربت وغرقت الشقه اللي كانوا ساكنين فيها اول مره. فجأة إليزابيث بدأت تضحك. إليزابيث مش فاهمه هي بتضحك ليه، حاولت توقف ضحكتها بايدها لكن ما قدرتش وضحكت تاني. لكن ايه اللي يضحك في اللي حصل ده؟ هي بدأت تعيط. بس السؤال المهم، هي ليه فجأة كده بقت فرحانة؟ لان مفيش مرة تانية خلاص، مفيش إليوت خلاص، إليوت مات خلاص. من ساعة اول مرة شافت فيها إليوت وهو بيرمي الفلوس في شنطة العربية اللي ورا وهو بيبتسم ابتسامة منورة اكتر من نور عربية الشرطة، إليزابيث بقت اخيرا قادرة تفكر. هي بصت على الكرسي الفاضي وشافت الشنطة اللي لسه عليها دم من إليوت. الدم كان راسم شكل صوابعه على ايد الشنطة. إليزابيث فتحت الشنطة وهي خايفة، بس الفلوس كانت جواها فعلا. إليزابيث بصت على الطريق والطريق كان مفتوح قدامها، والأول مرة من وقت طويل جدا إليزابيث أخدت نفس عميق وبصت على الطريق وابتسمت. هي مش قادرة تفكر من كتر الاحتمالات اللي اتفتحت قدامها. دلوقتي قدامها طريق مفتوح ومعاها شنطة مليانة فلوس. إليزابيث دلوقتي ما عندهاش مكان معين مضطرة تروح ليه، مش مضطرة تسمع كلام أو تاخد رأي أي حد. هي بقت حرة من إنها كل شوية تبص حواليها. هي دلوقتي تقدر تروح أي مكان وتبقى أي حد. هي شغلت الراديو وعلت الصوت على أغنية لبنت صوتها حلو قوي، واليوم بدأ يدي مؤشرات إنه هيبقى أفضل بكتير. نيسن قرأ الكلام ده وفكر إن ده كل التقدم اللي كان حققه في الرواية. دي كانت مجرد قصة قصيرة أصلا. حلو قوي كده. قصة البداية بتاعت إليزابيث عن البنك كويسة، لكن لسه مش عارف هي إيه أو المفروض تبقى عايزة إيه. دي كان المفروض قصة قصيرة ومش عارف إزاي أخليها تتحرك من هنا. تمام. حصل سؤال، هل هكتب دلوقتي عن هي المفروض هتعمل إيه بعد كده وحياتها الجديدة، ولا أكتب عن حياتها القديمة وعن إليوت وأتعمق فيها أكتر، ولا هكتب عن هي ليه محتاجة الفلوس وعايزة تساعد بيها مين؟ وبعدين الافكار بتدخل في بعض. نيسن بيقرر يغير مكانه وبيدخل الاوضه وبيقعد يفتح النت ويشوف فيديوهات يضيع بيها وقت
علشان يشحن طاقته، وهو ظابط تايمر اللي بيرن ويقول له ان البريك خلص والمفروض يرجع تاني للكتابه. نيسان بيرجع يمسك اللابتوب بتاعه بحماس كبير. انا هبدا بالراحه، اخلص فصل او 2 دلوقتي، وبعد الغدا اخلص واحد كمان، وممكن اخلص فصل كمان بالليل. طموح قوي نيسان ده. نيسان بيفضل باصص على اللابتوب لكن مفيش اي افكار. بيقول لنفسه انا بقالي سنين ما عملتش اي حاجه، ايه اللي هيخلي الموضوع يتغير دلوقتي؟ موظفه بنك بتسرق بنوك اللي بتشتغل في الفلوس الغير شرعيه، وانا ما اعرفش حاجه اصلا عن تفاصيل الحوارات دي كلها. لكن دي مش القصة اللي أنا عايز أكتبها أصلا. أنا كنت عايز أكتب قصة عن الموازنة بين متعة البداية الجديدة وبين عواقب الحياة القديمة اللي أنت تركتها. إزاي أصلا هوصف حاجة زي كده في الرواية؟ إيه اللي بيحصل لي ده؟ أنا أكيد بخرف. اهدى يا نيسان وركز. إليزابيث كويسة في حاجات كتير، ودلوقتي هي حرة ومعاها فلوس. هتعمل إيه دلوقتي؟ هتعمل إيه؟ نيسان بيحاول يقنع نفسه ان كل اللي بيظهر ده تهيؤات، لما فجأة بيشوف على الشاشة اللي كانت كل شوية بيطلع عليها صورة سواد. المرة دي بيشوف كلمة راديانت اللي معناها مشع لو انت مش عارف، وبيكتشف ان وسط الكتابة المتخلفة اللي كان بيكتبها كتب كلمات كتير كلهم بمعنى مشع. بس ده معناه ايه؟ عند مارشال اللي بيتعامل مع ضغط الشغل المعتاد من الزباين المتعبين، لكن هو مش مركز معاهم اصلا. هو بيحاول يرسم شكل للبطل اللي بيتحول ليه نيسان، وبيدور على اسم ليه كمان. لما بيدخل عليه نيسان وهو زعلان من الراجل علشان الراجل اختار يشتري اسطوانة فيلم مش من الافلام اللي مارشال بيحبها. نيسان قال له اللي اعرفه ان شغلانتك هي انك تلاقي للناس الافلام اللي هم بيحبوها مش اللي انت بتحبها. مارشال قال له هي انا بحاول ابقى حقيقي مع نفسي، زائد ان انا مشغول بحاول الاقي اسم بطل خارق ليك، بس لحد دلوقتي مش لاقي الاسم اللي يعمل كليك. نيسان رد اسف بس هو انت اعتبرتني بطل خارق بناء على ايه؟ مارشال قال انا متاكد ان ده الاتجاه اللي رايحه للقصه بتاعتك، البدله، القوه الخارقه، كل افلام الابطال الخارقين كده، زائد انك رجعت الفلوس للشرطه. نيسان قال وطي صوتك يا عم هتفضحنا. مارشال قال عادي كاننا بنتكلم عن الكتاب بتاعك، محدش هيهتم. الا صحيح عملت ايه في الكتاب؟ مش المفروض النهارده يوم الكتابه بتاعك؟ نيسان قال له لا انا بس طلعت اخد بريك صغير. بص ايه رايك في اسم حاجه كده زي راديانت؟ مارشال فكر كده راديانت، استنى ده مش سيء خالص، لا ده ممتاز كمان. انت مستعد؟ اسمع ده، هنسميك راديانت بلاك. نيسان قال له ايه؟ انا مش باتمان على فكره. مارشال قال له باتمان مش خفاش بجد في الحقيقه، ده مجرد اسم يعني. نيسان قال بس قوايا اصلا باللون الازرق. مارشال ايوه بس مفيش حاجه اسمها ثقب ازرق، زائد ان كل الابطال بيبقوا بلاك اي حاجه، دي كلاسيكيات. نيسان قال يبقى نخليها بلاك راديانت بقى. مارشال قال له ليه احنا في السبعينات هنا ولا ايه؟ يا راجل راديانت بلاك هيبقى روعه. بص كده على التليفون انا سجلتك على السوشيال ميديا خلاص. نيسان بيتجنن انت بتهزر يا مارشال؟ لان مارشال عمل له اكونت على تويتر. مارشال قال السوشيال ميديا هي اسوأ حاجه حصلت في العالم بتاعنا، لكن للاسف هي جزء من العالم دلوقتي، وعلشان ما تتدمرش لازم تسيطر على صورتك في السوشيال ميديا. قصتك انت اللي لازم تتحرك الاول علشان السوشيال ميديا مجنونه ولازم تسيطر عليها قبل ما تبهدلك في لحظه. نيسان بيرمي الموبايل على المكتب ويقول له بص انا همشي دلوقتي ارجع اكتب الكتاب بتاعي. مارشال قال له ما تقلقش هبعت لك الايميل والباسورد بتاعك. نيسان بيمشي وهو بيفكر مع نفسه مارشال ده متخلف، لو انا اقدر اسيطر على القصه بتاعتي ده كان المفروض يبقى وانا في الجزء الخامس من القصه مش وانا في اول 5 سطور منها. وبيوجه كلام لنفسه انت غبي، انت غبي قوي. ليه تفكر انك هتقدر تعملها؟ انت لازم توقف، كفايه كده، اعمل جميل في كل اللي حواليك وكفايه على كده، نط من الاتوبيس خلاص مفيش فرص تانية ليك. انت مش عايز تبوظ حياه الناس اللي هنا كمان. لا متخلف، انت متخلف، انت متخلف كبير. انت فاكر انك اول كاتب مخه يقف بالشكل ده؟ انت فاكر انك مميز قوي ان حد يهتم بيك لما حياتك تتدمر؟ يلا كمل صياح وعيش دور الضحيه. زائد ان الاتوبيس اكيد مش هيقف بسرعه زي ما انت فاكر يا متخلف. انت لازم تشتغل بجد، انت لسه عندك وقت تعمل حاجه النهارده، عندك فرصه تقعد النهارده على اللاب لحد ما تلاقي حل. الموضوع بنفس البساطه دي. نسم بيروح كافيه تاني وبيطلع كتاب وبيحاول يشتغل. اوكي خلينا نجرب طريقه تانية. اخر مره وصلت لان انا هحكي قصه عن دلوقتي، قصه الخلفيه جميله وكل حاجه بس صغيره وما يطلعش منها روايه كبيره. زائد انك مش عايز تكتب عن موظفه بنك اتحولت وبقت بتسرق بنوك، انت عايز تكتب عن كل حاجه بعد كده. اوكي هي اشتغلت في انظمه البنوك، هي اشتغلت مع فرق وبتتكلم اكتر من لغه. ايه اللي شخص عنده كل المهارات دي ممكن يعمله؟ هل هي دي؟ هل هكتب عن فكره اعاده اكتشاف النفس، عن محاولتها انها تبقى مختلفه وتتعلم مهارات جديده وبعد كده تبقى عايزه تتكفر عن ذنوب حياتها القديمه فتبدا تساعد في حل القضايا، لكن تدخل في علاقه مع بلا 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 وهو بيحبط. هو كان المفروض يبقى شغل بسيط، انا كنت كاتبها علشان تبقى قصه قصيره في البدايه. ازاي الموضوع كبر مني قوي كده؟ وهو بيشرب العصير وبعدين بتجيله الفكره ويمسك القلم ويكتب. اليزابيث ما كانتش عارفه الهدف من حياتها، وبعدها فضل يكتب كتير وهو بيقول واو ده كويس جدا، ده ممكن ينجح فعلا. لكن فجاه سمع صوت غريب والحيطه انفجرت وفي طاقه كبيره رمت نيسان بعيد. نيسان بص علشان يشوف اغرب حاجه، راديانت بلاك كان واقف قدامه. لكن ازاي؟ مش نيسان هو راديانت؟ لكن قبل ما يتكلم راديانت بيمسك نيسان من التيشيرت بتاعه ويطير بيه لفوق. نيسان حاول يقول انا مش فاهم انت ليه بتعمل كده، وراديانت رد لكن بلغه نيسان مش قادر يفهمها. نيسان قال انا مش فاهمك، انت مين؟ انا الحاجه اللي انت عمرك ما هتوصل لها. وهو بيشيل القناع بتاعه علشان يشوف ان ده هو نفسه نيسان
لكن عنده دقن. مش عارف ليه فكره انك لما تعمل نسخه من المستقبل من شخصيه ما في اي كوميكس علشان تبين ان هو اكبر في السن تقوم راسم له دقن وخلاص على كده. الدقن دي هي اللي خلته بقى نسخته الاكبر. بس ما علينا. نيسان كبير بيرمي نيسان صغير من السماء لحد الارض ونيسان بيصرخ، وفجاه بيصحى من النوم يكتشف ان اللي شافه ده كان كابوس. يا لهوي ايه اللي حصل ده؟ وبعدين بيبص على اللاب بتاعه علشان يكتشف انه في الحقيقه ما كتبش غير سطر واحد، وكل اللي كتبه في الحلم مش فاكر منه ولا كلمه. قبل ما يعمل اي حاجه بتجيله رساله على التليفون، حد بعت رساله للاكونت اللي مارشال عمله باسم راديانت بلاك، بيقول له فيها احنا عندنا مشكله في شارع 355، ممكن نحصل على مساعده من راديانت بلاك هنا. نيسان بيحاول يتجاهل الموقف ويكمل كتابه، لكن بعد ما بيبص شويه ومش بيلاقي حاجه يعملها، في العنوان المكتوب بنشوف ان المشكله عباره عن اسره عربيتهم عطلت في الطريق ومش عارفين يرجعوا للبيت، والراجل دراعه مكسور وبيحاول يصلح حاجه للعربيه بالعافيه. لما بيوصل راديانت بلاك بيقول لهم اقدر اساعدكم ازاي؟ الراجل بيقول انا كتبت التويته وخلاص، ما كنتش فاكر انك ممكن تيجي بجد، انا كنت فاكر انك نكته اصلا. راديانت قال اسف بس انا طلعت حقيقي. ابن الراجل بيقول له انت بطل خارق، هل ما عندكش اي حاجه مهمه تعملها دلوقتي؟ راديانت قال هتصدقني لو قلت لا. الراجل قال له انا هقدر مساعدتك، الموضوع اسهل لما يبقى ايديك الاتنين شغالين. راديانت بيحاول يغير عجل العربيه بالطريقه العاديه لكنه فاشل في الموضوع ده، وبيحاول لحد ما يتعصب ويكسر المفتاح اللي بيغير بيه الكاوتش. الواد الصغير بيقول له ازاي بطل خارق مش عارف ازاي يغير كاوتش عربيه؟ راديانت قال له انا مش عارف ليه المفروض ابقى بعرف في كل حاجه. الزوجه قالت احنا اسفين انت شغال كويس، كل واحد عنده حاجات مش بيعرف يعملها، ده اللي بيخلي المجتمع مهم. الراجل بيقول بس ده مش هيوصلنا البيت. راديانت سالهم انتوا رايحين فين بالظبط؟ وبعدها بنشوف راديانت وهو طاير وشايل العربيه بيهم ولابس سكارف اخدوا منهم علشان البرد وهو بيوصلها. نيسان بعد اليوم ده بيرجع البيت، الساعه بتكون 2 بالليل وهو تعبان على الاخر، بيرمي جسمه على السرير ويقول كفايه على كده النهارده وحظ سعيد ليا المره الجايه. نيسان بيغمض عينه وينام. بعد شويه نيسان بيفتح عينه تاني لانه مش عارف ينام، بيمسك اللابتوب والافكار بتيجي في دماغه ويبدا يكتب. اليزابيث ما كانتش عارفه الهدف من حياتها، هي اتحولت من موظف في بنك لحراميه بنوك، لكن دلوقتي ابوها وامها ميتين، هي هربانه معاها شنطه مليانه فلوس وكل المشاكل اللي بتيجي من وراها. اليزابيث ما كانش عندها مكان تروح ليه وبالتالي اضطرت ترجع لبيتها القديم. تاني يوم الصبح ابو نيسان بيصحى بدري زي ما متعود، بيروح يخبط على باب اوضه ابنه. يا نيسان انت صاحي؟ وبيفتح الباب بيلاقي نيسان قاعد ومشغول قوي في الكتابه، وقال اسف يا بابا ما سمعتكش، انا تقريبا كتبت شويه حلوين قوي. ابو قال كويس، ده كان الهدف من يوم الكتابه مش كده؟ انا هروح اعمل فطار، اعمل لك معايا؟ نيسان قال له اكيد ده هيبقى رائع. ابوه وهو بيخرج قال كويس انه كان يوم حلو. نيسان قال شكرا وابتسم. وبس كده، كان معاكم احمد ايه كده كفايه. ايوه يا عبد المجيد انا خلصت اهو، ما تنساش تقول لاخوك المعفن ده يعمل لايك ويشترك في القناه بدل ما هو بيتفرج من غير ما يشترك كده، قول له الاشتراك مش بفلوس يا اسطى.